صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا أبا عبد الله. صلى الله عليك يا ابن رسول الله يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة. غريب يا مظلوم كربلاء ما خاب سيدي من تمسك بكم، وأمن من لجأ إلى حصنكم. يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. المجد مجدك يا ابن ساق الكوثري، المجد مجدك يا ابن ساق الكوثري، والفخر فخرك يا كريم العنصري. قمر بك القمر المنير، تلألأت أنواره فبدا بوجه نير. سيدي يا أبا الفضل، والفضل يشهد أنه لولاك لم يعرف وما في الناس عنه بمخبري. وازرت يوم الطف صبط محمد بمهند صاف الحديد مجوهري، وملكت بالسيف الشريعة وانتحى، وملكت بالسيف الشريعة وانتحى عنها لهول لقائك كل غضنفري. وحملت الماء تضرب دونه بالسيف، لم تملل ولم تتضجري. قاربت رحلك والطغاة تزاحمت لك بالظباء وبالسهام والسمهر. حسم القضاء يديك لكن بالذي جادت يداك على الهدى لم يجتري. أبكيك مقطوع اليدين معفرا، يا النفس الفداء لجسمك المتعفر. فمشى الحسين لمصرعك يهتف يا أخي، أفقدتني جلدي وحسن تصبري. من طاح القمر وحسين جاي يشوف، ولقى العباس لكن ما لقى جفوف. ذبروح على خيب روح ملهوف، لا بياخذه ولا يقدر يعوف. ايش قال الحسين؟ قال له خويا ظهر
الظهر انكسر وانت اللي كسرته، ما اخوك شلون اخوك اليوم يا اخويا عفته، انت اللي تجيب الماي وانت الكافل، انت تخلي العقيلة بلا والبين المي. قل اخويا شلون ارد للخيم والخيم ظلمه، عباس خويا نومتك عالقاع هضمه، ما بين طفل اللي يرتجيك وبين حرمه، كل سايق يقول الماي عمي يجيب لي، يا كل سايق يقول الماي يا عمي يجيب لي. بعد عنده مصيبة الحسين يقول له اخويا المصيبة المدري شي يحلها، خويا المصيبة المدري شي يحلها، إذا رديت زيانة بشردة قل له يا أخوي أنا أجيب منين أخو مثلك، خويا يدللها وياه خلاف عينك خويا يكفلها. قل اخويا ردن ماكو عندي جدام لخيمي ويردني، ايش اقول الا رحت عنك خواتك منين اشدني يا اخوي، انا ظل يمك خدرنا يروح والخدر يريدني، خويا انا ما بحساب افقد انك ترد وياي كل ظني يا خويا، ايه انا ما بحساب افقد انك ترد وياي، ياي كل ظني وانحل ذب العود من اللجمات يا ابو فاضل. قل اخويا ذب العود من اللجمات وانحل ويا وصف حزام ظهر انقطاع، وانحل يا هل رايد تون وياي، وانحل على فقد الاخ راح من يدي، يا على فقد الاخ راح، يا